ما إنسان واقف معي في ضيقه فيني والله زاد الظلم يا سامعين من يسمع لشكوى الحزين. ضاع الصدق ضاع الوفاء والغالي علينا اختفى من حين ضاقت أوضاعنا أين الناس ما قدروا. شل الصوت يا أبو شهر زاد الضيق والاكتئاب ليش الطيب غادر وغاب كم يا هم كم يا عذاب. شل صوتي يكفي حزن يا أيمن كفاية شجن ما عاد شي صدق للزمان يوفي أو يراح الجميل.